السلام عليكم، مرحبا بكم معايا. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي صحة جيدة. اليوم ان شاء الله غادي نقدم لكم جوج ديال الوصفات. الوصفة الاولى هي وصفة مبتكرة وجديدة كيف ما عودتكم دائما على الجديد والصحي والمغذي. وصفة اللي غادي نستعمل فيها خضار وفواكه كيف ما كتشوفوا معايا، واللي انا اول مرة جربتها تفاجأت البنات بالنتيجة ديالها. فتابعوا معايا الفيديو باش تشوفوا معايا الطريقة ديال التحضير ديالها. وبالنسبة للوصفة الثانية فهي عبارة على واحد الملوي صغير كيدخل الفرن، كيجي ولا أروع بدون زبدة، كيجي مقرمش ومورق ومعمر لذيذ بزاف البنات، ما تشبعوش منه. فتابعوا معايا الفيديو إلى الأخير باش تشوفوا معايا الطريقة ديال التحضير ديال هاد جوج ديال الوصفات، وفرجة ممتعة. بالنسبة لبنات الخضر والفواكه عندي البرتقال، عندي مطيشة اللي نقيتها وزولت لها الزريعة ديالها والماء ديالها، عندي الخوخ، الباباي، التمر، البنان. ضروري البنات البنان يكون طيب مزيان. قد ما كان البنان طيب مزيان وهاد الفواكه طيبة مزيان كتعطينا النتيجة اللي هي رائعة جدا. التمر هنا انا وضعت 9 ديال الحبات ديال التمر، زولت لهم العظم. كنضيف حبة من الموز وجوج حبات من البرتقال اللي تنقيه وكنزول دوك القشور ديالو البيضين. وكنضيف مطيشه، هنا عندي جوج ديال المطيشات وعندي الباباي. فالباباي خصو يكون طيب مزيان. بالنسبه للخوخ انا وضعته بالقشر ديالو. وبالنسبه للماء البنات ففقط ضيفوا نص كاس صغير ديال الماء. الا بغيتو تجيكم هذه الوصفه معقده بحال الفلون، ضيفوا كاس صغير فقط من الماء، لانني انا جربتها للمره الاولى. لما جربتها دابا للمره الثانيه جاتني شويه خفيفه، ولكن المره الاولى كنت ضفت الماء كميه اقل. انا كيف ما كتشوفوا بعد ما طحنت العصير مزيان كنوضعوها هكا في كؤوس الخاصين بالتحليه. فالبنات انا صراحه لما وجدتها اول مره كان البنان عندي طيب بزاف، لدرجه انا تفاجأت لانني وجدتها كعصير. ملي بغيت ناخذ العصير لقيته ولا بحال الفلون، ولا جامد بحال الفلون. هذا علاش البنات كنقول لكم ضيفوا كميه قليله من الماء وضيفوا البنان يكون طيب مزيان، يعني خليوه حتى كيطيب مزيان. وهذا هو الشكل ديال السموتي ديالنا او الفلون او تحليه، يعني سميوها كما بغيتو. كتبقى صحيه مغذيه ولذيذه بدون سكريات بدون مواد حافظه. والنتيجه البنات راه كيف ما كتشوفوا معايا كتجي ولا اروع. فنتمنى ان الفكره تنال الاعجاب ديالكم. وبطبيعه الحال اللي بغات تشوف معايا الطريقه ديال التحضير ديال الملوي ما عليها الا تبقى معايا وتتابع معايا الفيديو الى الاخير. ودابا غادي تشوفوا معايا مفروم، بصلة كبيرة شلطتها رقيقة، حبة من الفلفل الأحمر اللي قطعتها رقيقة، وجوج حبات من القرع الأخضر أو القرعة والكوغجات اللي حتى هي بدورها حكيتها في الحكاكة الغليظة. كنخلي جميع المكونات فوق النار بعد ما كنضيف لهم التوابل. هنا ضفت الملح، معلقة ديال التحميرة، شوية ديال الخرقوم البلدي، شوية الكمون، معلقة صغيرة قزبر يابس، والقليل من الفلفله السودانيه او الشونيه، وممكن تضيفوا حتى الفلفل الاسود او الابزار. وكنضيف زيت الزيتون. كنخلي جميع المكونات كيتشحروا فوق النار اللي كتكون مجهده. وفي الاخير كنضيف قزبر معدنوس بكميه كبيره اللي قطعتهم رقاق. صافي كنطفي عليها النار وكنوضعوها جانبا حتى كتبرد، وغادي نمروا باش نوجدوا العجين. بالنسبه للعجينه كنوضع زلافه ديال الفرينه مع زلافه ديال دقيق القمح الكامل اللي منخول من النخاله ديالو. وممكن تعوضوا هاد المكونات هادو بالفورص مع دقيق الفينو، شويه الملحه، قليل من الخميره الفوريه، واحد 4 معالق قطرات من خل الطعام او ملعقه كبيره من خل الطعام. وكنعجنوا العجين ديالنا بالماء بارد من الروبيني. بعد ما جمعت العجين كنخدموه شويه. كما كتشوفوا معايا العجينه كتكون هكا مجموعه ما تكونش مرخوفه. كندلكو واحد شويه حتى كينسجموا جميع المكونات وكترطب لينا العجينه شويه. من بعد كنشكلها الى كويرات، وغادي نوضعها في واحد الزلافه نضيف ليها زيت الزيتون او زيت نباتيه كيبقى لكم الاختيار ونخليها كترتاح.
كنغطي عليها نخليها ترتاح وتطوع. هنا بعد ما ارتاحت العجينه كيف ما كتشوفوا معايا، كناخذ كره كنشكلها، كنبسطها بحال كنصوبوا المسمن. هنا كنستعن بهذا الزيت اللي منسماه بالفلفله الحمراء او التحميره مع شويه ديال الزعتر يابس حتى كياخذ هذا اللون هذا. كنسرحوا العجينه مزيان. والبنات راه هذا هو الشكل ديال الملوي ديالنا، كيجي على هذا الشكل. ما بغيتش نكثر عليكم الهضره، كيجي على هذا الشكل هذا. بعد ما كنكمل الكميه اللي عندي كامله، كنوضعها في واحد اللاطه. الفران شعلته من قبل على درجه حراره 200. كناخذ الملويات كنوضعهم في اللاطه. فهنا ممكن طيبوهم حتى في المقلاة، فانا فضلت نطيبهم في الفرن. وكنبسطوهم تنرقوهم مزيان، ماشي بزاف غير شويه. ما كندهن ليهم الوجه ديالهم بالزيت، وغادي نرشهم بالبافون، وتندخلهم الفران على درجه حراره 200 حتى كيتحمروا. كنشعل عليهم من الفوق ومن التحت. فممكن في الاول تشعلوا عليهم غير من التحت حتى كيطيبوا من التحت، عاد تشعلوا عليهم من الفوق باش هكا ما يتحرقوش بزاف، ما يتحمروش بزاف من الوجه ديالهم الفوقاني. وكانوا هادو هما الملوي ديالنا، كيجي على هاد الشكل هذا. كيجيو البنات مقرمشين ولذاذ بزاف، ما تشبعوش منهم. فنتمنى هاد الفيديو ينال الاعجاب ديالكم. بطبيعه الحال الا عجبكم هاد البنات ما تنساونيش من لايك ديالكم، تعليقاتكم اللي كتشجعني. والناس اللي كيزوروا القناه لاول مره ما تنساوش تشاركوا معايا في القناه وتفعلوا الجرس باش توصلوا بكل جديد. ودابا غادي نفتح لكم واحده من الوسط، شوفوها معايا كيفاش دايره.
وما بقى لي الا نخليكم مع هاد الصور، والى اللقاء.